انت مريض اصاحبي. عود واش غادي لهنا نموت. ناري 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 اول مره واقيلا غنوصل 100 شحال 160 ما كنشوفش انا. ناري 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 شتنا عليه راه غنموت. شتا عندك هادي؟ لا شدا عندك السليقات. السلام عليكم. 50 درهم عافاك. 50. شنو فين ندير لك هذا؟ ديرها في جيبك. ديرها في جيبك. جيبها انا عندك طيح لك. بلاتي هي اللي كاينه. نديرها في الشكاره. ديرها في شكارتي نيت. عليها راه الموجه. ديرها في شكارتي. صافي. درت في الشكاره بلاتي. بلاتي اخو خصني يدي عاوتاني. صافي. ديك ما طاح لا صافي. شكون مزوفني باش تركب اللورا بحال هكا. وياك. الكاس. عرفت دابا على سنين اللي كيقول لك صافي وقف. لا. ها؟ لا.
البوليسي كنسمعو فين هو شي قرصو فين هو الزاف او بيتا الا كنسمع فيه القحاب هذاك الروح اجي غفلك ولد القحاب دفوا القلاوي حنا نبقاو واقفين في الضو